السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم حنعمل وصفة هذا الميني كيك. يجو هايلين طراية هشيشين وخفاف ريشة. شوفوا كيفاش يتقسموا معايا بكل سهولة، ونجو اونديغي مشربين. البابة تاعهم تجي اونديغي مشربة شربتها بالعسل. استعملت في هذه الوصفة الحليب سخون، سخنت الحليب حتى الحق لدرجة الغليان ودرتو فوق خليط البيض والفارينة. اذا مش تعرفوا الطريقه تبعوا معايا لا فيديو. لهذه الوصفه احتجت 3 حبات بيض، كاس غربع السكر مع لافاني ورشه الملح. طلعت هذه المكونات بالباتر، خلطتهم حتى ولا لي الخليط كريمي وضاعف الحجم تاعو. من بعد ضفت نص كاس تاع شوف يولي القوام تاعو. من بعد في هذه المرحله ضفت نص كاس زيت، ضفتو خيط، ما رميتوش دفعه واحده، درتو غير بالعقل وانا نخرج. من بعد ما تحركت هذيك الزيت بيان، بديت نضيف في الفارينه. اذا حطيت كاس تاع فارينه مع لا لوفور شيميك. لا لوفور استخدمت ساشي كامل وزن 10 غرام زائد نص باكي، يعني قاع حوالي 15 غرام خميرة كيميائية. حركت هذه الفارينة، حركتها دخلتها بيان في البيض. عرضة. من بعد جبت الحليب اللي كنت قلت لكم غليته كاس غربع. الكمية تاع الحليب هو كاس غربع حليب مغلي، وضيفته على خليط البيض مع الفارينة وحركت. من بعد جبت او ضفت لها 4 كاس فارينة، ربع كاس. دخلت هذيك الفارينة في الخليط وشفت باللي هذاك هو القوام اللي راني محتاجته، يعني انا وجدت نص كاس، قلت نزيد لها نص كاس. كي لحقت القوام اللي حبيته ضفت لها فقط ربع الكاس. انا بديت نعمر في ليمول تاعي، كانوا عندي هذا الليمول، دهنتهم بالزبده وعمرتهم بالخليط. عمرت نصف الكميه، يعني نصف المول نصفته لانه حيتضاعف الحجم تاعو. وفي هذا الوقت كنت مسخنه الفرن على 180 درجه. من الاسفل حطيتهم في الرف الوسطاني، كي طابوا لي من تحت شفتهم تحمروا لي الاطراف، شعلت لهم من الفوق وهسيتهم ما يتحركوش. هذه كميه تاع العجين، ضفت لها ملعقه تاع كاكاو مع ملعقه تاع حليب وحركتها، يعني حبيت ندير حبيبات ذوق شوكولا. بعد ما طابوا زينتهم، كاين اللي زينتهم بالكراميل، درت لهم حبيبات تاع الجوز من الفوق، وكاين اللي زينتهم بالشوكولا البيضاء ودرت لهم من الفوق حبات تاع فيريروشي ودرت لها دي زيكزاك تاع الكراميل، وحبات درت لهم شوكولاته الطلاء مع فيريروشي من الفوق. وزينت هاتان بكريمه الكريم بيستاش، كريمه الفستق مع حبيبات تاع البيستاش من الفوق. اذا هذه هي النتيجه اللي تحصلت عليها، يعني أنا نعتبرها من أنجح الوصفات اللي جربتها لحد الآن. والصورة راهي تعبر، شوفوا كيفاش البابة تاعها تجي اونديغي مشربة. إن شاء الله تكون عجبتكم الوصفة،
وتجربوها وتنجحوا فيها. نلتقي في فيديو آخر إن شاء الله، ومع السلامة.